دي أهم نصيحة ممكن تسمعها، إما أن تتغير أو سيتكرر نفس اليوم إلى الأبد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في قناتكم مساحة أونلاين. إن شاء الله النهاردة فيديو جديد وتكملة برنامج ليزي سيرفيور. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن باقي القوائم اللي موجودة، فيا ريت ما تخليش حاجة تفوتك علشان كل المعلومات اللي موجودة هتبقى بفايدة ليك أنت مش لينا. احنا كل المهم عندنا ان احنا نوصل لك المعلومات اللي موجوده عندنا بفضل الله سبحانه وتعالى علشان يوصل لك اكبر كم من المعلومات ونخليك بفضل الله في اي مكان قادر انك تنتج انتاج كبير جدا بفضل الله سبحانه وتعالى. مش هنطول عليكم في الفيديو وندخل على الفيديو على طول، فخليكم معايا. زي ما انتم شايفين فتح معانا البرنامج كالعاده، اذا كان السيفل 3 دي او اذا كان الكات بيشتغل على الاثنين. فتحنا الايقونه بتاعتنا اللي هي بتاعت ليزي سيرفيور، وطبعا ده بعد التحديث المهندس احمد جزاه الله خيرا ضاف شويه حاجات تفاصيل، ولكن زي ما احنا اتفقنا احنا ماشيين بالترتيب. المره اللي فاتت اتكلمنا عن الامبورت والاكسبورت، ان شاء الله النهارده هنتكلم عن الايقونه اللي هي بتاعه الكونفرتر والجزئيه بتاعه الليدر والتيبل والليبل. ان شاء الله هم دول الاربعه اللي هنتكلم عنهم النهارده. الايقونه الاولى هي الكونفرتر. انا دلوقتي لو عندي الداتا بتاعتي دي عايز احولها من صيغه لصيغه، يعني عندي مثلا فايل موجود عندي تكست، فانا عايز احوله لاس دي ار او احوله لجي اس اي او احوله لدي اكس اف او احوله لفايل مثلا سي اس في. الفايل اللي موجود عندي بصيغه انا عايز احوله لصيغه ثانيه. اعمل ايه؟ افتح عندي اللي هو الكونفرتر ده وابدا اختار الصيغه اللي عندي اللي هو مثلا تكست، والفايل من جواه البوينت والاستنج والنورسنج والزد مثلا، فانا بروح اقول له تكست اللي انا عايزه. افتح الفايل بتاعي اختار واقول له اوبن، هيفتح لي بالشكل اللي تحت عندك ده. لو عايز تعمل تحويله اكتر من فايل فانت بتختار الفايل اهو خلاص تمام، وتختار الصيغه اللي هو ولنفرض مثلا دي اكس اف. هتقول له هتسيبه فين؟ على الديسك توب مثلا او في اي مكان على الديسك توب. هتسيبه باسم ايه مثلا؟ اي اسم، تقول له سيف. خلاص الفايل بتاعك اتسيب بنفس الصيغه تحت عندك هنا على الديسك توب. تفتح الفايل بتاعك هيفتح لك على طول بالداتا بتاعتك. ده بالنسبه للاختيار الاولاني هو الكونفرتر. تمام، نفتح كده بس اللوحه اللي كانت عندنا. فيبقى الكونفرتر عندي باخد من صيغه بحولها لصيغه ثانيه، واقدر اعمل الموضوع ده اكتر من مره، يعني طول ما انا قاعد ان انا انقل من فايل مفيش مشكله، من اس دي ار ايا كان الصيغه اللي موجوده للصيغه الثانيه اللي انا عايزها. ده بالنسبه للايقونه الاولى. الايقونه الثانيه عندي ودي ايقونه جميله جدا ولذيذه جدا لبعض الناس اللي هي بتحب انك تطلع الداتا بي دي اف مثلا تطبعها لك كلوحه، فانت بتختارها. بيديك اكتر من اختيار هنا. الاختيار الاولاني عندك اللي هو يطلع لك زي لاين كده من النقطه اللي انت عايزها او من الكورنر اللي انت عايزه او المكان اللي انت محتاج منه احداثي، يطلع خط استنج ونورسنج والاليفيجن والزد بتاعه، ولا استنج ونورسنج بس ولا زد بس. اول ثلاثه دول هنتكلم عنهم، كان نتكلم على التانيين. وطبعا بيتكلم على التكست هايت، الهاي بتاع البوينت عندك، فانت ممكن تخليه 0، ممكن تخليه 01 01 8 زي ما انت عايز. واللون بتاع الكتابه اللي هتبقى موجوده ايه؟ هنخليه مثلا اصفر. واللاين اللي هيبقى خارج عايز لون معين ونخليه ابيض، فاحنا ممكن عشان بس يبقى ظاهر عندك في المعلومه هنخليه مثلا باللون الاحمر. نقول له اوكي. طيب انا عايز زد الاستنج والنورسنج والاليفيجن، اروح انا واقف هنا على الكورنر، ادي النقطه بتاعتي، ادي النقطه الثانيه، كام نقطه انا عايزها بنفس الطريقه مفيش مشكله. خلصت بروح دايس سكيب. طيب ولنفرض عايز مثلا استنج ونورسنج بنفس الطريقه، اقف. لو عايزها في نفس المكان هعملها. طبعا احنا ما اخترناش الالوان فهيديك الايه؟ الالوان اللي قدامك دي. طيب لو عايز اعملها زد بس بنفس الطريقه، لو ليها زد طبعا النقطه اللي انت محتاجها يعني هيديك الزد بتاعتها. طيب مش عايزين بقى حاجه من الثلاثه دول، احنا عايزين نعرف ايه الثلاثه التانيين دول. الثلاثه دول عباره عن اول حاجه اللي هي الاريا، المساحه بتاعه الشكل اللي انا هحدده. انا اختار الشكل ده واقول له انا عايزك تجيب لي مساحه الشكل ده. تمام. طيب عايز اللاين اللي انت هتعمله ده، الشكل ده يجيب لك مساحته خلاص، هيحسبوا لك ويجيب لك مساحته. عايز اللاين يخرج لك من انهي مكان؟ من نص الشكل ولا من كورنر من الكورنرات ولا من بدايه مين؟ احنا ممكن نقول له من هنا مثلا، ونروح عاملين كده ونروح محددين يطلع لك اللاين بتاعك بالشكل ده. وطبعا كده كده في البروبرتس هنا تقدر تغير اللون وتغير الشكل بتاع الكلام هنا مثلا، او الارقام، تغير اللاين، ايا كان الكلام ده كله موجود عندك في الاختيارات اللي هنا، تقدر تغيره زي ما انت عايز. طيب احنا دلوقتي خلاص اخترنا الاختيار الثلاثه دول وادي الاريا. طيب الاليفيتور ده بقى من ضمن الحاجات الجميله جدا اللي سهلت على الواحد فعلا شغل كتير. يعني انت حضرتك شغال على القطاعات دي هنا كده، عندك قطاع عرضي مثلا، فالقطاع بتاعك ده موجود فيه مناسيب. بمنتهى السهوله اجي هنا اقول له والله انا عايز اشتغل على الاليفيتور ده، وطبعا اختار اللون اللي هيريحني انا زي ما قلت لك. هنسيبه كده ونقول له اليفيتور. طيب انا بقول له ايه الاليفيتور ده؟ بقول له والله انا عايز المنسوب ده تربطه لي كده. منسوبي كام؟ 46 80 7. تمام، ده كده المنسوب.
انا كده اصبح ان انا معايا ربط منسوب كانه زي التوتال كده، ان انا مربوطه بمنسوب وابدا اخد نقطه في اي مكان يبدا يديني منسوب النقطه دي كام. فانا دلوقتي اقدر اتحرك بمنتهى السهوله، اقول له والله انا عايزك تديني مثلا منسوب الجزء ده، بمنتهى السهوله طلع لك منسوبه اللي هو كام هنا جنبك؟ 50 45 واحد. طيب اللي بعديها هنا هو كده ربط لك خلاص. طب هنا مثلا ادي منسوبها كام اهو. طيب اللي بعديها هنا هو كده ربط معاك خلاص المنسوب، يبقى انت تقدر تتحرك بمنتهى السهوله في المكان اللي انت عايزه. يعني بص المنسوب ده هنا اهو اهو، بص كام ظاهر لك؟ 95.7. دي من ضمن المميزات بصراحه اللي في البرنامج، جميله جدا. انا اتبسطت قوي بالحاجات اللي عاملها، يعني جزاه الله خيرا. تمام، يبقى احنا كده عندنا في ليدر هنا اخترنا الثلاثه دول وادي الاثنين كمان التانيين. في عندنا بعد كده اللي هو اللينس، طول الخط ده لاين. عايزك تجيب لي طول الخط بالكامل كام، احدد الشكل بتاعي. هو بيقول لي برده الخط هيبقى خارج منين مثلا او فين اهو، والله الخط بتاعه اهو ادي الاتجاه بتاعي. يقول لك طول الخط بالكامل قد ايه. الموضوع سهل يا جدعان، يعني ادي كده عندك اختيارين، والاختيارين اللي اتكلمنا عنهم المره اللي فاتت بصراحه يعني جزاه الله خيرا. ندخل بعد كده بقى على التيبل. انا دلوقتي في بعض الاحيان حابب ان انا اعمل جدول ونقط، مش عايز ان انا اطلع داتا عندي واسيبها، انا عايز ان انا اعمل على الشكل بتاعي احداثيات بنفس الطريقه دي واطلع عليها جدول جنبيها علشان هسلم بيها او هديها لحد في السايت يشتغل من خلالها. فاختار التيبل هنا. بريفكس هنا لو انت حابب تديها كود قبل الرقم، يعني انا مثلا هسمي عندي مثلا A كابيتال، وهنبدا من نقطه رقم 1 ويتسلسل بعد كده عايز ايستنج نورسنج واليفيجن ولا ايستنج ونورسنج بس، وعايز تطلع فايل CSV عندك اكسل على جنب ولا مش عايز. لو حددته طبعا هيختار المكان بتاعك، لو ما حددتوش مش هيديك اختيار انك تسيف الفايل فين. وطبعا الهايت بتاعك مثلا 10 مثلا، والروتيشن لو انت الروتيت بتاعك لو انت عايز تعمل روتيت معين مثلا او تغيير للزاويه بتاعتك. وطبعا الجدول بتاعك انت عايزه يبقى اقصى حاجه 40، وطبعا 40 بوينت ده لما بتيجي تعمل سيلكت على العدد، انت عندك الاختيارين اللي هنا، واحد سيلكت بوينتس، فانت لو عندك عدد نقط كتيره جدا مثلا 100 200 نقطه فهتعمل سيلكت من خلال الموضوع ده، فطبعا انت بتحدد ان الجدول الواحد يبقى 40 نقطه، او يا اما بوينت. هنجرب دي ونجرب دي. ادي بوينت من هنا، ادي نقطه 2 3 4 5 6 خلصناهم. بعد كده انا خلصت فينيش تمام، اروح دايس اسكيب. هيقول لك مكان الجدول فين، اقول له ادي مكان الجدول. اوكي خلاص عمل لك الجدول بتاعك بمنتهى السهوله. طب لو عندي نقط بقى وعايز ان انا اسلك عليها بنفس الطريقه من هنا تاني على التيبل بريفكس، وراح قايل له مثلا انا عايزها حرف الاي مثلا، وادي بنفس الطريقه واحد، واقول له سيلكت البوينت بتاعتي، وادي النقطه اللي عندي اسلك عليها كده، سلكت عليها مسطره، النقط خلصت خلاص. الجدول بتاعك فين؟ الجدول بتاعي هنا بمنتهى السهوله عمل لي نفس الموضوع. يبقى ده الاختيار الثالث بتاعنا اللي هو بتاع التيبل. ولو حابين نعمل جدول زي ما قلنا هتختار تعمل علامه صح على دي، هيجيب لك مكان بعد ما تطلع الجدول والكلام ده كله، هيجيب لك الشغل بتاعك دوت في فايل اكسل تسيبه بره مفيش مشكله. كده احنا خلصنا ثالث اختيار لينا، الاختيار الاخير اللي هو الليبل. دلوقتي انا عندي مثلا نعمل بس شويه بوينت هنا كده تمام، جينا هنا في الليبل اخترناه وقلنا له والله احنا عايزين نعمل سيلكت على كل البوينت دي، انتر. فبيقول لك انت عايز تطلع ليهم احداثيات بنفس الطريقه كده، سهم ويديك الاحداثي، عايز تطلع ايستنج ونورسنج والالفيجن ولا ايستنج ونورسنج بس ولا زد بس. طب احنا عايزين الثلاثه فنختار الثلاثه. طالب من حضرتك هنا الخط يطلع لك خط من الجنب من مكان النقطه كده ويكتب لك عليه احداثي، ولا يبقى لازق مباشره في الكورنر مكان النقطه بتاعتك. فانا لو عايز خط راح له والله انا عايزك تعمل لي خط ليها. طيب الهايت بتاع البوينت بتاعتي قد ايه؟ ولنفرض مثلا 15 سنتي مثلا، ودوسنا له انتر بمنتهى السهوله تكه واحده طلع لك كل الاحداثيات، تقدر تعمل طباعه على الشكل بتاعك. طيب نجرب مره كمان، ارجع كده، جينا هنا تاني اخترنا الشكل بتاعنا، قلنا له انتر او مسطره، عايزينه ايستنج ونورسنج بس تمام. طب عايز خط يخرج لك؟ لا مش عايز. طيب الهايت بتاعي 15 انتر، عمل لك الشكل بتاعك من الكورنر بتاع البوينت. 4 اختيارات، واتكلمنا في الفيديو اللي فاتت عن اختيارين تانيين، الجزئيه الخاصه بالداتا كلها. بالفعل والله البرنامج جميل جدا. بعض الناس ممكن تقول لك في بعض الامكانيات اللي تقدر تستخدمها في برنامج السيفل او برنامج الكاد، كل الكلام ده مفيش مشكله، ولكن البرنامج ده بجد سهل شغل كتير جدا. الناس اللي دايما بتبقى ماسكه سايت وشغاله بتطلع داتا يوميا، الموضوع ده بالفعل هياخد منهم ثواني في ان هو يطلع داتا للناس اللي هتشتغل وبس. وهو ده كان فيديو النهارده.
ما تنساش لو الفيديو عجبك دعمك لينا بلايك وسبسكرايب، وانك تفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد، وما تنساش الشير والدال على الخير كفاعله. ولو عندك اي تعليق سيبه في الكومنتات وان شاء الله نرد عليك. ولو عايز نعمل لك فيديو معين ممكن تسيب الكلام ده كله في الكومنتات وبرضه ان شاء الله نرد عليك وهنتابعك. ولو عندنا اخطاء رحم الله امرئ اهدى الي عيوبي، تقدر تتواصل معانا في الكومنتات او تكتب لنا الكلام ده كله من خلال واتساب، وبرضه هيظهر لك الرقم تقدر تتواصل في اي وقت. عايز استفسار، طالب فيديو معين، تقدر تتواصل معانا ان شاء الله، وان شاء الله هنرد عليك في اقرب وقت ممكن. وما تنساش تتفرج على الفيديوهات اللي فاتت وتتابعنا في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. شكرا ليكم ونشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.